عودة لك الأخ محمد، بغينا تعطينا إلا كاين شي مستجدات من بعد ما نشرنا لك ديك الفيديو المرة الماضية. بغيناك تعطينا شنو كان رد الفعل ديال السلطات تجاه داك التظلم اللي كنت رفعتيه. لحد الان وحنا كنتعرضوا للمضايقات من نشرنا هذا، كنتعرضوا للمضايقات من طرف عون السلطه، ودرت شكايه للسيد العامل وشكايه للسيد رئيس الدائره شكايه للسيد القائد. شنو هو كنتعرضوا من المضايقات من العائله ديال عون السلطه والابناء ديالو والنساب والعائله ذكرها. الان دابا درت شكايه باش هذا القايد يجي يشوفنا المشاكل ديالنا ويشوفنا شنو هو كنعيشوا. القايد كان طلب باش يدير البحث بواحد عون السلطه اخر، مشى داك السلطه عون السلطه هو اللي عندنا مع المشكل، هو اللي مشى قام به البحث. ومشيت عند السيد القائد قلت له ودي انا السيد عندي مع المشكل، انا كنطلب بواحد عون السلطه اخر. قال لي سير بحالك، ماشي انا كندير شغلي. رفضت باش يستقبلني. وحنا الان العائله راه متشرده. انا كنطلبوا من السيد العامل يطلب يسرد شي لجنه، وعندنا شكايه السيد الوكيل المالك فين المشكل الاصلي بهذا الطريق، هذا التصور اللي دار وهذا الطريق اللي مسدود علينا. والسيد العون السلطه عاود غادي يدي القائد البلاصه اللي عندنا عليها المشكل، دار واحد البلاصه اخرى كيكذب على القائد، كيكذب على القائد ويكذب على العامل ويكذب على ذاك راه. ولا تجبر انا المشكل عندنا شكايه السيد الوكيل المالك، ومشينا انا والسيد جاري لعند السيد القائد، رفض حتى يستقبلنا. وعندنا شكايه بهذا الصور هذا عند السيد وكيل الملك 28/5/2012. دابا انت درتي شكايه للسيد القائد باش يقوم بالمعاينه، صدق سرد لك داك العون السلطه اللي عندك معاه. مشى هو وياه عاود غادي يدي عون سلطه اخر، مشى عون سلطه هو اللي غادي يوري له ديك راه كيمشي كيكذب على القائد، داه واحد البلاصه اللي ما عندناش عليها المشكل. عندنا المشكل علاش؟ عندنا شكايه السيد الوكيل الملك نهار 28/5/2012 بالصور اللي تبناها في الطريق، ومازال الصور ما تكملش. انا مشيت عند السيد رئيس الدائره وقلت له ها المشكل ها المشكل. وانا وجاري داعيين عند السيد الوكيل الملك بهذه الصوره اللي تبنى في الطريق. ولكني مع الاسف السيد القائد دا السيد اللي العون السلطه اللي عندنا مع المشكل اللي شاكين به، ورفض يدي شي واحد اخر. ومشينا عنده باش نتشكاو عليه نقول له ودي السيد راه اش قالنا ما عندي سير، وانا انا كندير شغلي. ذكرنا بالقائد هذا ديال العوامره، قائد العوامره. واخا وكاين شي مستجدات دابا نتوما كتعرضوا للمضايقات من طرف داك الاسره المتنفذه ياك؟ كنتعرضوا للمضايقات، وحنا الان اسره متشتته. انا رانا ما بقيتش نعمر الدار. دابا كنطلبوا من السيد العامل يعطينا الحمايه، اما كنطلبوا الحمايه ولا يشوف شنو يدير معنا، ولا غادي نهزوا حوايجنا هذاك راه الغالب الله، حنا غنسمعوا في كلشي وغادي نزيدوا. هذا هو اللي كنطلبوا من السيد العامل، اما يحمينا ويشوف المشكل ديالنا، اما غادي لا ما كانش عندنا الحق في هذه البلاد هذه يقولوها لنا ما نعرفوا راسنا فاش نقولوا هذا هو اللي كنطلبوا من السيد العامل هذا. وحنا صحراء أسرة صحراوية مغربية متشبثة بالصحراء المغرب وراء جلالة الملك، وحنا ما هذا هو اللي كان. واخا الا كان ممكن تذكرنا بالمشكل نعاودوه من الاول. كان عندكم مشكل مع شي اسره متنفذه، كانوا غلقوا عليكم الطريق ملي كدوزو نتوما للدار. هذه طريق عمومية عندها سنين متعددة، وهاد الناس جاو بناو فيها الصور، ومشينا قديم ان شكايه للسيد وكيل الملك نهار 28/5/2012، وشكايه لقاضي القرب 28/5/2012. وهذا السيد في عوض القائد يمشي ويبحث ويدي شي عون سلطه اخر، مشى دا عون السلطه اللي عندنا مع المشكل، ومشى دا لواحد البلاصه اخرى اللي عندنا لنا داخله اللي ما عندناش فيها نزاع. وكيجي عون السلطه كيقول لهم انا قلبوا عليا، انا غادي ندخل، انا غادي ندير لهم مشكل مع القائد، وانا المهم انا هو كلشي. شنو كان الاسم ديال هذا عون السلطه؟ محمد سويف. محمد سويف. واخا كاين شي اضافه نقدروا نضيفوها؟ اضافه لنا حنا صافي وصلنا
ان راه كلشي مرض، كلشي هذاك راه حنا الغالب الله، حنا صافي، حنا دقينا على جميع البيبان. حنا كنطلبوا من السيد العامل يشوف المشكل ديالنا، لكن مغاربه كيف خصو يمشي من المشكل. ما كناش اسيدي قلنا سير وشوف شاطين هذاك، هذا هو اللي كنطلبوا من السيد العامل، كنطلبوا الحمايه ديالنا ويبحث في المشكل ديالنا. حنا طاعته لله اما صافي. لكن صحراوي مغربي عندنا نفس الحقوق، راه خصو يقلب فينا. ما كان هذاك راه يشوف شنو غايدير. واخا سي محمد، شكرا، كنشكرك. الله يجازيك بخير، الله يرحم والديك.